السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ كي بقيتوا؟ عواشركم مبروكه، دخل عليكم بالصحة وبالسلامه وباش ما تمنيتو ان شاء الله. طلبوا مني شي بنات في commentaire انني نصوب لهم الحنة ديال اللاصق اللي كتجي سهله، حيت كاينين شي بنات اللي ما كيعرفوش نهائيا ينقشوا وكيبغيو يديروا حنينات، سواء ليهم سواء لبناتهم، سواء المهم جميع البنات كاملين. كنقول لكم نتمنى ان الفيديو يعجبكم وتتابعوا معايا حتى الاخر. غادي نعطيكم بزاف د المعلومات فيهم، غنعطيكم الثمن وغنعطيكم كي ديروا تصوبوها، وفي نفس الوقت غندير معكم واحد الرشيمه وكنتمنى انها تعجبكم. كتجي ساهله غير بهذا اللاصق هذا. المهم البنات، هذا اللاصق هذا اول حاجة ملي كتمشيو تشريوه، كتشريوه من عند العطار، كيتباع ب4 دراهم وكاين اللي كيبيعوه ب5 دراهم. هاد الورقة هادي كتباع ب4 دراهم كامله. هانتوما فيها لا بغيتي ديري رجلين هاد التقيوصات، وفيها لا بغيتي ديري اليدين هاد الرشيمات هادو. المهم كما قلت لكم على حسب الموديل، كاين الموديل اللي كيكون قديم كيبيعوه غير ب 4 دراهم، 3 دراهم، وداك الموديلات اللي كيكونوا جدادين كيتباعوا ب 5 دراهم، على حسب. يعني الا قال لكم شي واحد ب5 دراهم ما تقولوش غلا عليكم ولا شي حاجه، على حسب الموديل. انا البنات هذا الموديل هذا خديته ب5 دراهم، كنتمنى انه يعجبكم. ها انتم كيجي على هذا الشكل هكا. صافي، دابا البنات كما كتشوفوا كتجيو لهاد اليديده هذه اللي هنايا. ضروري البنات هاد اليد ملي تبغيو ديروها في يديكم تقطعوها، كل صبع تقطعوه بوحدو، هاد الصبع بوحدو، هاد الصبع بوحدو، هاد الصبع بوحدو، باش ملي تبغيو ديروها، لان يديكم ما غتكونش قد هكا، غتجيكم رشمه معوجه. كتجيو بحال هاد الطريقة هكا، كتجيو لهنا، حاولوا ما تضيعوش الرشمات الاخرى اللي حداها، تقطعوا غير اليد اللي في الوسط، لان الرشمات الاخرين غتوليو تحتاجوهم. حتى هي البنات كتجي زوينه، يعني dépanner بها واحد ما لقاش نقاشه ولا ما كيعرفش ينقاش ولا هذا، ما يبقاش بلا حنينه. والعواشر هذه دابا كلشي كيبغي يدير الحنه. ها انتم بحال هاد الطريقة. واللصيقه الاخرى احتفظوا بها. انا غنوريكم غير يد وحده، وانتم ديروا اليدين بجوج وديروا حتى رجيلات، ديروا فيهم رشيمات، ديروا كما بغيتو. ها انتم بهاد الطريقة هكا. صافي، كتجي هنا كتقطعي هاد الصبيعات بوحدهم. ها انتم قطعي هاد الصبع بوحدو وهاد الصبع بوحدو والصغير بوحدو وهذا بوحدو، كلهم يجيو مقطعين واحد واحد واحد. وهاد الرشيمه هادي غديروها في الوسط، وهادي اللي حداها قطعوها حتى هي بوحديتها باش ديروها بعيدة عليها شوية باش تجيكم ديكورها زوين. ديك الساعات نتوما كتفنوا اللي بغيتو. عرفتوا كاين الموديلات بزاف، الموديلات على الاشكال، كاين الصحراوي، كاين الهندي، كاين اللي بغيتو، اي زعما اي موديل بغيتو غادي تلقاوه كيتباع. صافي، كتجيبوا اليد ديالكم بحال هاد الطريقة هكا، وكتجيو لهنا كتشدوا هاد اللصيقه هادي وتحطوها فيما بغيتو. مثلا انا هاد اللصيقه بغيت نديرها في الوسط، غنحيدها غير بشوية باش ما تقطعش معانا، ونجي لهاد البلاصة هادي ونحطها. هانتوما كنتمنى ان الفيديو يكون باين معاكم، وحطوها غير بشوية باش تجيكم رشمه مقاده. وبركوا نتوما كتحطوا وانتوما كتبركوا بيديكم باش منين ديروا الحنة ما تخربقش معاكم. ها نتوما بحال هذا الشكل هكا. ومن الاحسن الا كان معاكم شي واحد يعاونكم باش نتوما تبقاو تلصقوه هو يحيد لكم، كتجي مقاده. وهنا كتجي كديري هاد الصبيع هكا وبركو مزيان، صوبوه حتى تقادوه وبركو مزيان. ضروري تبركو باش تلصق معاكم وما تبقاش تخرج لكم الحنة تجيكم مخربقه. انا ما غاديش نزرب لكم في الفيديو، غنخليه لكم كما هو باش البنات المبتدئات يعرفوا، والبنات اللي ماشي مبتدئات كنقول لكم غير سمحوا لي لا طولت عليكم زعما في الهضرة، استحملوني، حيت كاينين بنات والله البنات اللي كيقولوا لي ديري لنا الفيديو بشوية حنا ما كنعرفوش وانتي كتزربي. عاوتاني ملي كندير الفيديو متقل كيقولوا لي رشمه صغيرة وكتضيعي لنا الوقت بزاف وكتهضري بزاف. المهم البنات كنقول لكم اللي بحال دابا راه كاين واحد البوطونه فوق الفيديو كديري الا بغيتي تسرعي، يعني ديري بزربه. ديري بزربه سميتو. الفيديو تزربيه، انا مركزه مع هذه كنحيدها. هانتوما هانتوما شفتوا منين الا حطيتيه وجاك عوج بحال هكا كتولي تهزيه وتحطيه، لان ملي غديري له الحنة ما غاديش لاصقه مزيان فيه. باش تجيكم رشمه زوينة. هاد الدواره هادي اللي قلت لكم خليوها باش ديروها في الطريف، ديروها هنا انا نوريكم فين ديروها. شفتوا كان بحال دابا شي واحد يعاونكم غتجيكم ساهله ويحيد لكم اللصقه نتوما تلصقوا ولا يلصق لكم من الاحسن. هانتوما هادي ديروها هنايا، هانتوما ديروها في الجنيب هنا، لان هاد الرشمه كتكون ديال الجنيب كتجي زوينة في الجنب. باش انا قلت لكم حيدوها باش تديروها نتوما بوحدكم. صافي البنات هانتوما كي كتجي، حيدوا علينا هاد الكواط باش نبين لكم يدي مزيان. هانتوما شفتوا صافي. الا بغيتوها ديروها بحال دابا، الا كنتو غديروها للبنيتات الصغيورين ديروا لهم غير الحنة الطبيعية، يعني راكم عارفين البنات الصغار ما ديروا، ديما كنقول لكم البنات الوليدات الصغيورين ما ديروا لهمش هاد الحنة هادي. الا بغيتو ديروها لهم 27 خلطوا الحنة ديالكم، راني حاطه الفيديو ديال تخلط الحنة في القناة ديالي، انا غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. الطريقة باش تخلطوا الحنة زوينة بلا diluant بلا حتى شي حاجة، غير بالحامض وكتخرج زوينة، وكتشدوها وكتبقاو ديروها قاصحة شوية وكتبقاو تحطوها هنايا. وإلا درتو هاد الحنة هادي اللي ديال لا كنتو كبار زعما وما كانتش عندكم الحساسية، ديروا هاد الحنة هادي بزربه كتجي غزاله وكتجي لونها زوين وفي البلاصة، يعني ما كتسناوهاش وقت طويل عاد وكيتباع معاها الراس ديالها. بالنسبة للبنات اللي قالوا لي واش الراس ديالها كيتباع معاها، هاد الرويز باش كتنقشي كيتباع معاها في الكرتونه ملي كتاخديها يعني كيعطيوك الراس ديالها معاها، وكدير 5 دراهم. كاينه اللي كدير 5 دراهم وكاينه اللي كدير 10 دراهم. هذه اللي كنستعمل اللي دابا دايرها في هذا الفيديو، يعني انا كل مرة كندير وحده، راه ما عنديش شي وحده محددة، كنمشي كل مرة كنجرب وحده وكل مرة كنشري وحده على حسب، يعني على حسب شنو لقيت حدايا. بعد شي مرة كنمشي عند العطار اي وحده لقيتها حدايا صافي كناخذها كنجربها، يعني ماشي ضروري نقول لكم شي وحده زوينة ولا هذا. هذه لونها كيخرج مغلوق واحمر، الا بغيتو تجربوها جربوها. صافي البنات كتجيو لهاد البلاصة هذه فين كاين هاد الحنة، فين كاينين هاد الخويات، كتبداي ديري هكا. عمرو غير بشوية عليكم. شفتوا الطريقة باش كنعمر غير بشوية باش ما تسيحش معاكم بزاف، لان هذه جارية ولا عمرتوها بزربه تقدر تخسر معاكم الرشمه ديالكم. نتمنى الرشمه تجي زوينة وما تخسرش، حيت بعد شي مرة واخا كتديريها بشوية راكو عارفين ماشي بحال تجيبي نقاشه غتنقش لك ولا غتنقشي بيدك بالشوكة. صافي البنات كتبقاو على هذا الشكل باش ما نطولش عليكم. المهم ها نتوما كتبقاو كتعمروا في هاد البلايص اللي خاويين كاملين، فيما تشوفوا شي بلايصه خاوية عمروه، ديروا غير في البلايص فين كتبان اللحم ديالكم. يعني هاد الكحل هذا بلا ما تحتاجوا تقيسوه، هذاك راه غير رشمه وصافي. ها نتوما كتعمروا غير في هاد البلايص هادو، كتبقاو على هاد الشكل هكا تتساليوه كامل البليصات ديالكم. شفتوا باش كنقول لكم ساهله، يعني ما كتحتاجيش فيها الوقت بزاف ولا كتاخذ معاك شي مجهود، عادي كتاخدي اللصقه وكتاخدي الحنة. الا درتو الحنة طبيعية الا درتو هادي بحال غير هادي كتخرج بزربه، يعني 5 دقائق كتنوضي تغسليها. الحنة الطبيعية يعني خصك تخليها حتى تيبس باش يخرج اللون ديالك. يلا خليكم معايا في الفيديو حتى نساليها كامله، نعمرها باش ما نتعطلش عليكم، ونعمروها ونوريكم في تالي الفيديو كي غتخرج. هيا البنات من بعد ما ساليتها كاملة كتجي عامرة على هذا الشكل هكا. كنتمنى انها تخرج زوينة. كتخليوها 5 دقائق وصافي كتمشيو تغسلوها بالماء. يلا غنخليها 5 دقائق وهانا غنغسلها وغتشوفوا الشكل النهائي كي غيجي.